مساء الخير وفتحنا الخاص على نسنا. بدي أشكر A الخطيب، M.MS، بكري IZZ و XXAD من السعودية، أكيد على محبتكم كتير كبيرة، وما شاء الله ما بخبركم على الخاص، يعني ما صدقت فتحت إلا ورا بعضه، ما شاء الله لحق بخلال الساعة. بدي أشكر علاء من لندن، سمر من العين، ميثاني من دبي، سلامة وسحر، بحبكم كتير من أبو ظبي. في كتير سألوني مين بتابع على السناب من الفنانين. للصراحة والأمانة أنا ما بتابع إلا ال friends والعائلة فقط لا غير. اللي سألوني عن الألبوم البدوي واللبناني، رح يكون في single لبناني بالمرحلة المقبلة، وأغاني بحسها رح تكون كتير حلوة. عمار اللي قال لي عن نصفي الثاني، ميرسي كتير، والحمد لله الغنية عاملة شغل كتير حلو بفضل الله ومحبتكم. بخصوص الأردن وحفلات الأردن بتشرف، وإن شاء الله يكون لنا حفلات، لأنه كتير اشتقت لكم واشتقت لحفلاتي بالأردن الحبيب. الأمورة اللي سألتني عن أسناني، عملتهم عند دكتورة أروى بدبي، بعد شوي رح أحط لكم حسابها كمان. بدي أشكر كل الجاليات العربية اللي كانوا بحفلة بأنطاليا، الجالية الأردنية والفلسطينية اللي ولعوا المسرح صراحة. شكرا آلاء، معن، صهيب الأحمدي، نايف من السعودية، السومة حبيبتي، ميرسي كتير على محبتكم الكبيرة. ميرسي حياتي ليندا من لبنان، السومة كمان من العين اللي حضرت حفلات عيد الوطني، وإن شاء الله كمان بكون معكم قريبا. اللي سألني عن إذا بدي أعمل كتاب عن حياتي شو بسميه، رح سميه عندما تعجز عن شكر المحبين. حلو صح؟ حبيت. بدي أشكر دالو وإس هليبة، وردة من السعودية، خالد، مهند، وكل عم بيبعتوا لي، بحبكم كتير. بدي أقول لكم شغلة، إنه أنا بحب كل ال fans وبقدر كل fans، ولا يمكن فرق بين شخص وشخص تاني نهائيا. DJ خليلة من لبنان، ميرسي حبيبتي، انبسطت كتير إنك حبيتي نصفي الثاني حكاية حب. هشام ولؤي، سارة من العراق، تحية لأهل العراق وأهل الرافدين حبايبي، وسمرة من أربيل كمان، بحبكم كتير. نواف من جدة وطارق، thank you إنك كتبت اسمي على البحر. AS4، الله يسعدك أنت كمان بحياتك. فانو حبيبتي، ميرسي انك دعيتي لي. مستر جوزيف thank you. مرام الزعيم، ايمن، هوت سريم، يويا، زهورة، بحبكم كثير. سارة من السعودية حبيبتي شكرا. قطر، ميشو من قطر اكيد من دوحة كمان، روضة وبشاير واهل الكويت حبايبي، مجود ووعد وتوفيق وهبة، ام فارس كمان I love you more، وسارة من العين، روضة. اللي كثير عم بيسالوني وبيقولوا لي ديانا انت الفنان متواضعة، الحمد لله، بس شيء جميل انه الفنان ما يكون لا عنده لا تكلف ولا تصنع. فتنا على السويد. بدي اشكر ايناس من جدة، يويو من فلسطين، جواهر ونايف من الرياض، سوسو انا بحبك حبيبتي، يوسف من مصر. يوسف سألتني عن الأكلة المصرية اللي بحبها، بحب الكشري قوي، وأنا بحبك يا عسل كمان يا آية نورو، أنا كمان بقول لك دخيل قلبك. منيرة من السعودية وأنا بحبك يا توز سهميز، أنا 88 وأنا بحبكم كلكم. روجا مزيجي من الطايف وأهل الشريف، زينب من تونس، إبراهيم من قطر، سالم من أبو ظبي، وأم بدر وبدر الهمزاوي، بحبكم كتير. حبيبتي سارة القحطاني، بدر الخوجة، إيمو سهام من السعودية، عاهد تركي، إيناس الله يحفظ لك نوسة، مين كمان؟ سالم كمان مرة بشكرك ومبسوطة أنك حبيت حكاية حب. محمد حزين من الأردن إن شاء الله بكون مبسوط. صوفيا نجد وأنا بحبك. هند حسنى من النرويج، مين كمان يا الله عم بنسى. سهمية سألتيني عن الرياضة كمان. الرياضة شيء كتير مهم بحياتنا ودايما بقول لكم إياها، بس طبعا أحيانا بالسفر بتخربط برنامجي، فبحاول إنه أمشي عوض المشي أكتر. ام فان حبيبتي ان شاء الله بترجعوا على سوريا، بترجع البسمة على وجوهكم. ترك 199 نورة فيكم، تركيا، جوكر كلهم من هبة I love you more، أهمز ماس، مريم دودي من السعودية وقريبا بالمملكة. واللي سألني إذا كان في دويتو مع ماجد المهندس، بتشرف أكيد، بس المهم يكون العمل جميل وجديد. وكمان مرة بدي أقول ريناد من السعودية، والله ما عم لحق، والله أنا ما بدي حدا يزعل، لأنه إذا بتشوفوا عن جد ما شاء الله ما عم لحق، شو بدي أفتح لأفتح، ف please يعني forgive me. بعدين اللي طلبوا مني انه اغني مستحيل، انا قاعده بمكان عام بمطعم باسطنبول وصعب جدا، وإلا كنت لعيونكم غنيت. ميرسي تويكس على القلوب الزرقاء. حمد من العين، محمد من مصر، ناني، بتشرف والله، بحبكم كثير. عبد الله البلوي من السعوديه كمان، و N dot N N بتشرف يا عمري، الله يسعدهم ويهنيهم وخليه يتواصل مع إدارة أعمالي. هلا رح أحط رقمه على الشاشة. تافو العنزي حبيبتي من الكويت، إن شاء الله قريبا رح يكون لي زيارة للكويت ورح أرتب لقاء خاص مع كل ال fans اللي بحبهم بالكويت. اللي اقترحوا انه نختار مواضيع معينة نتطرق لها ونحكي فيها يبعتوا لي على الخاص على حسابي بالانستغرام، رح احطه هلا. ابو رياض من السعودية، دينا من باريس حياتي، هبة موسى طرابلسي من السعودية، وتوتها من جدة. ما شاء الله لحقهم كثير، عندي كثير. فهدو من السعودية، موني، نوسة، وسيلي كثير، تولين، سعود، زينب، فوزة. شفت محبتكم الكبيرة وقديش كلام جدا راقي عني، هذا الشيء بيسعدني وبكبر قلبي. بوعدكم ان شاء الله كل 10 ايام بكون عم اللي ما قدرت اقول اساميهم او اقرا اقتراحاتهم او اسئلتهم، ان شاء الله بوعدكم بالرنت الجاي رح يكون لنا كل فتره، يكون عندنا كل فتره مبدئيا كل 10 ايام نفس الشيء. بوعدكم بكل شيء جديد. بحبكم كثير، انبسطت معكم. سامحوني حبايبي، خلص الشاحن والبطارية بالموبايل. بوعدكم ان شاء الله يكون لنا نفس الطريقة قريبا. بحبكم كثير، انبسطت معكم. على فكرة صرنا ساعتين الا ربع وما زلت عم استقبل كثير كثير، كمية كثير كبيرة، بس بوعدكم لنا لقاء قريب. بحبكم كثير. هيدا المكان أكيد معظمكم بيعرفوا اسمه تل العرايس بالقسم الآسيوي من اسطنبول، مكان كتير جميل.